في البدايه انا عارف ان الفيديو ده هيجيب لي وجع الدماغ، بس دي وجهه نظري اللي انا مقتنع بيه. بس يا مرحبا بوجع الدماغ لو في الحق. من فتره كده النادي الاهلي تعاقد مع شركه كوكاكولا للمشروبات الغازيه، وكلنا عارفين ان كوكاكولا احد الداعمين للكيان. وقتها جماهير الاهلي طلبت بانهاء التعاقد او فسخ التعاقد مع الشركه، وطلعت بعض التسريبات من مجلس الاداره ان احنا مش هنقدر نلغي التعاقد بحجه ان احنا معناش فلوس الشرط الجزائي، لكن معانا فلوس نجيب لعيبه بملايين الدولارات عشان بس تفيدنا فنيا. بعض الجماهير من جماهير الاهلي قالت ان احنا نقاطع مباريات الاهلي لحين انهاء التعاقد مع شركه كوكاكولا. اما جمهور الزمالك يسكت؟ لا، الجمهور علّى وبدأ الموضوع يبقى خيانة، ان انت مع القضية ولا ضد القضية. بدأ الموضوع يتروج له بطريقة سوري في اللفظ، طريقة مش نظيفة، لحد ما تمر الايام ونادي الزمالك يتعاقد مع شركة كوكاكولا عشان يبقى راعي على التيشيرت بتاعه. الجماهير ما سكتتش، طلبت برضه بانهاء التعاقد وفسخ التعاقد مع شركة كوكاكولا، لكن برضه كان نفس الرد ان احنا معناش فلوس الشرط الجزائي الموجود في العقد، بس معانا فلوس ندفع بملايين الدولارات عشان نفك القيد، ومعانا ملايين الدولارات عشان نجيب لعيبه محترفه عشان احنا داخلين على موسم. لحد كده سكت الموضوع، ما بقاش حد يتكلم عليه، ما بقاش حد فارق مع القضيه، وما بقاش حد يتكلم عن فسخ التعاقد مع شركات المقاطعه. دلوقتي كله مركز من جمهور الاهلي او الزمالك على اللعيبه اللي هتيجي للفريق عشان تدعمه، عشان السوبر الافريقي وعشان دوري الابطال وعشان الكونفدراليه وعشان كاس العالم للانديه وهكذا، وكله نسي القضيه. في وسط الكلام ده كله وادعاء المثاليه من الجمهورين ان كان الاهلي او الزمالك او الزمالك والاهلي، القضيه اتنست واتنست اللي احنا كنا بنقوله والشعارات اللي احنا كنا بنتغنى بيها على بعض. بس ما حدش فكر في السلاح القوي اللي معاهم، السلاح اللي كان ممكن يخلي او يجبر مجالس الادارات اذا كان الاهلي والزمالك ان يرجع عن التعاقد مع الشركات اللي من النوع ده، وهو المقاطعه. مقاطعه المباريات على التلفزيون او مقاطعه المباريات في المدرجات. انت وانا الفلوس اللي بتطلع من جيبنا او مشاهدتنا للمباريات بتاعتهم هي دي راس مالهم، لان ببساطه المشاهده بتاعت حضرتك هي اللي بتجيب الاعلانات. ببساطه حضرتك لما بتروح الاستاد عشان تدفع ثمن التذكره هي دي اللي بتجيب الرعاه، هي دي اللي بتجيب اللعيبه. حتى يا سيدي لو قطعت المباريات اذا كانت في الاستاد او كانت على شاشات التلفزيون وهم ما رجعوش عن التعاقد، يا عم يغوروا في 60 داهيه، مش مهم. انت مش هتموت من غير كوره، بس على الاقل لما تبص لنفسك في المرايه تحس ان انت جواك انسان نضيف، انسان لسه بيحس، انسان جواه مشاعر، مش مجرد حته اراجوز بيحركوا يمين وشمال.